السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من رمضان كريم، وكل سنة وانتم طيبين، وإن شاء الله يا رب ينعاد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركات. فيديو النهاردة هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سهلة جدا وبسيطة لعمل فرع للزينة لرمضان أو في أي مناسبة تزيني بيه البيت. والبنات اللي بتحب المشروعات تقدري باستخدام بقايا الخيوط تعملي مشروع طبعا فرع الزينة، وتقدري توزعيه في أي مكان في الفترة دي. طبعا احنا كل سنة وانتم طيبين، كل الناس بتحب تشتري زينة رمضان، وخصوصا لو هتكون معمولة هاند ميد او بشغل الكروشيه بتكون جميلة جدا ومميزة. اتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما قلنا من البداية احنا بنبتدي نكون وحدتنا من بقايا الخيوط. هي مكونة من 3 سطور وسهلة جدا وبسيطة. بتشتغلي كل وحدة ب3 ألوان مختلفة، والفرع الوحيد بس هو اللي بيكون بلون واحد، سواء الأبيض أو الأسود أو البراون أو الأخضر أو أصفر أو أي لون انت حابة يكون فرع الزينة بتاعك من فوق بيه. مفيش أي مشكلة، هو ده اللي هيربط لك الألوان كلها ببعضها. هنبتدي نشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، ونقدر نشتغل بأي نوع خيط احنا حابين. هسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع هبتدي ألف الخيط دائرة سحرية. هرجع للخلف واجي تاني للأمام، أجيب الخيط عكس بعضه وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. في الخلف هنا اتكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية والف ايدي الناحية التانية، وواحدة واحدة خرج الخيط من على ايديا، واتأكد ان طرفين الخيط بيمروا من خلال الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه في الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. مقدرش اشتغل داخل الدائرة قبل ما اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بسم الله الرحمن الرحيم، بلف خيط واخرج منها. السلسله دي اللي انا ارتفعتها بعتبرها مجرد سلسله قفلت لي الدائره السحريه، وهزود عليها سلسله كمان، وهعتبر الاتنين مجرد سلسلتين سناده بس تسند لي الغرزه الاولى اللي هبتدي اشتغلها. وداخل الفراغ ببتدي اشتغل 12 غرزه عمود بلفه، وما بين كل عمود وعمود باخد سلسله مسافه. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ طبعا لو الدائره السحريه حاساها واسعه شدي خيط البدايه بتضيق معاكي. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي داخل الدائرة السحرية، أسحب الخيط وأخرج معايا 1 2 3. هسحب الخيط وأخرج من حلقتين من الحلقات ال3، يتبقوا 2 هلف الخيط وأخرج منه. كده عمود وبعد منه سلسلة 2 سلسلة 3 سلسلة، وبكمل لغاية ما يكون معايا 12 عمود. كده بكون وصلت للنهاية. وطبعا انا اشتغلت 12 عمود كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وما بين كل عمود وعمود في سلسلة مسافة. في نهاية الشغل الخيط البداية اللي هو الصغير دوت ببتدي اشده، بقفل منتصف او سنتر او مركز الدائرة. لو عاوزة تسيبي فراغ بتسيبيها واسعة شوية، لو عايزة تضيقيها خالص تقفليها، مفيش اي مشكلة. هبتدي اروح لاول غرزة اشتغلتها، بدخل وباخد معايا خيط البداية عشان اخفيه معايا، اسحب الخيط واخرج معايا على الابره حلقه كمان بخرج منها بغرزه منزلق. طيب كده خلصت اللون الاصفر، شكرا. اسيب منه مسافه وابتدي اقص الخيط، شكرا جدا. ابتدي اجيب بقى الخيط التاني اللي هشتغل بيه، اي لون انا حابه اشتغل بيه. وزي ما قلنا مع بعض هي الخيوط كلها بتستخدمي بقايا الخيوط، عقده بدايه، واسحب الحلقه دي من تحت الحلقه دي الموجوده عندي على الابره، واسحب كل اطراف الخيوط معايا في الخلف، واروح امشي بمنزلقه لغايه السلسله الاولى. فوق السلسلة وكل سلسلة هتقابلني ببتدي اشتغل 2 عمود بلفة. هرتفع سلسلتين، بسم الله، 1 2. وزي ما قلنا مع بعض هي مش ارتفاع ولا حاجة، دي مجرد سنادة بس، حاجة بارتفاعها تقربني من ارتفاع طول العمود اللي هشتغله، يعني بنفس المستوى يكون في طول العمود. هلف الخيط واشتغل في نفس الفراغ 2 عمود كده، 1 2، وباخد سلسلة مسافة، ارجع اسيب العمود واروح اشتغل فوق السلسلة 2 عمود، 1 2 في نفس الفراغ. في كل فراغ فيه سلسلة بتقابلني ببتدي اشتغل 2 عمود بلفة، وبعد منهم سلسلة مسافة. يبقى 2 عمود سلسلة 2 عمود سلسلة 2 عمود سلسلة لغاية ما بيكون معايا 12 مجموعة مكونة من 2 عمود بلفة، وما بين كل 2 عمود و2 عمود باخد سلسلة مسافة. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين معانا 12 مجموعة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
في نهاية الشغل بقفل في اول غرزة عمود اشتغلتها بغرزة منزلقة. همشي بمنزلقة كمان لغاية العمود التاني. ما بشتغلش فوق الأعمدة تماما يا بنات، بشتغل بس فوق الفراغات. هجيب بقى اللون الأخير، أي لون طبعا احنا حابين نشتغل بيه. بلف الخيط حلقة على الهواء وبدخل أسحب الخيط وأخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في الآخر باخد أو في النهاية بسحب الحلقة دي من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة، وبسحب أطراف الخيوط اللي أنا مش هشتغل بيها معايا في الخلف. بمشي بمنزلقة لغاية السلسلة وابتدي ارتفع سلسلتين. وطبعا احنا عارفين ان السلسلتين دول مجرد سلاسل ارتفاع. خلاص الخيط اللي انا مش بشتغل بيه هبتدي اسيب منه مسافة بسيطة وابتدي اسحبه معايا خلف الشغل. لو انا مش هسحبه بالطريقة دي يا بنات ببتدي اسيب منه 10 سنتي، وبإبرة التنظيف ببتدي انضف الشغل بتاعي خلف الشغل. داخل الفراغ الواحد ببتدي اشتغل 3 عمود بلفة كده. 1 2 3. مش هاخد مسافات خالص السطر ده، وممكن لو حابين ناخد ما بين كل 3 عمود و3 عمود سلسلة مسافة، لكن انا مش هاخد سلاسل. هسيب العمودين واروح للفراغ اشتغل 3 عمود. بسم الله. 1 2 3، وهكذا فوق كل فراغ يقابلني 3 عمود بلفة. 1 عفوا 2 3، وهكذا بكمل بقى فوق كل فراغ يقابلني 3 عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. بعد ما خلصنا السطر بتاعنا فوق اول غرزة اشتغلتها بقفل بغرزة منزلقة. خلاص كده بكون خلصت شغلي. بسحب الخيط واخرج، بسيب مسافة بسيطة من الخيط واقص الخيط واسحب بالشكل ده. وبعد كده ابتدي اسحب الخيط عندي في الخلف واسحبه من داخل الغرز مرة كده، ومرة برجع تاني من هنا واسحب، وارجع تاني واقفله كده بالشكل ده كأني بعمل عقدة بداية زي ما احنا شايفين. وفي النهاية بردك هسحبه، مش هقص دلوقتي، من الداخل بالشكل ده. بكون كده فنشت او خلصت وحدتي. بجيب بقى اللون اللي انا هبتدي اعمل منه الفرع نفسه. اي لون طبعا انتوا تفضلوه يا بنات. زي ما قلت لكم الفرع احنا بنحدد الوانه زي ما احنا عاوزين. بقفل عقدة بداية وبرتفع مجموعة سلاسل 10 او 15 سلسلة. انا بشوف ان 15 سلسلة كويسة جدا، لكن احنا بس ايه عشان ما اطولش عليكم هنشتغل. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وطبعا احنا عشان نشتغل سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بسحب الخيط وبخرج منها كده بيكون عندي ايه سلسلة. بعد ما خلصنا السلاسل هجيب هنا بقى المكان اللي انا قفلت فيه اهو. انا عندي هنا 1 2 3. هنيجي عند العمود رقم 2 وبعمل غرزة حشو. ارجع ارتفع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. المسافة لا مش هتكون كافية، خلينا نشتغل 15. انا دايما بشتغل 15 بتكون ايه مدياني المساحة الكافية ما بين كل واحدة واحدة. كده دول 10 11 12 13 14. السلاسل دي في فتلة خرجت منها. ده عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. وعدد السلاسل اللي انت حابه بتبتدي تشتغلي ايه بيه. بعد كده غرزة حشو تاني 15 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. كده المسافة ممتازة جدا. وهنجيب الوحدة التانية. بعد بقى الأعمدة. تاني عمود اللي في المنتصف سنتر الأعمدة بدخل انا معايا كده على الإبرة حلقة، بدخل فراغي تحت حرف الفي، اسحب الخيط واخرج. معايا الإبرة حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بتكون وحدة جميلة جدا ومميزة. وبعد كده 15 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. بعد ما خلصنا ال 15 سلسلة برتفع كمان سلسلة وبلف بقى شغلي الناحية التانية وبشتغل فين. شايفين المطب اللي هو بتاع الغرزة
اول سلسلة طبعا انا بسيبها اهي، وببتدي على المطب اللي في الخلف ده ببتدي اشتغل غرزة حشو، ادخل اسحب الخيط واخرج، معايا ابر حلقتين هسحب الخيط واخرج منه كده واحد، وفي كل مطب في الخلف بيقابلني بشتغل غرزة حشو واحدة، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، وهكذا لغاية ما بوصل لغرزة الحشو. خلصنا على 15 سلسلة، 15 غرزة حشو زي ما احنا شايفين، وطبعا على حسب العدد اللي انت شغلاه بتشغلي عليه. فوق غرزة الحشو اللي اشتغلتها تحت بشغل غرزة حشو ايه زيها بالظبط، مفيش اي مشكلة. وارجع تاني اكمل على السلاسل غرز حشو، على الحشو غرزة حشو، وارجع تاني على السلاسل غرزة حشو. وبعد كده هرجع لكم تاني نشوف الفرع في النهاية شكله ايه مع بعض. رجعت لكم تاني وكده في النهاية بعد ما بكون خلصت شغلي بيكون ده شكل الفرع بتاعي. وطبعا بتبتدي لو عاوزة توسعي المساحة اعملي 20 سلسلة ما بين كل واحدة وواحدة، وبتستخدمي كل بقايا الخيوط وكل الالوان المتاحة عندك لعمل فروع زينة زي ما احنا شايفين. في نهاية الشغل خالص بسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة، هسيب 10 سنتي، وبعد كده في النهاية ببتدي اقص بابرة التنظيف، ببتدي انضف الشغل بتاعي. لو انت حاسة ان لو عندك مثلا خيط رفيع وهيقوس معاكي ومش هتديكي الشكل المفروض دوت، ابتدي اعملي وحدتين واشبكيهم مع بعض ايه بالخيط والابره او بغرزه المنزلقه او بغرزه الحشو. لكن انا شايفه ان الوحده مش محتاجه ان احنا نشغل عليها واحده تانية ونشبكهم في بعض. واحده جميله جدا وسهله وبسيطه، وكل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم وعلينا يا رب وعلى العالم كله يا رب والامه الاسلاميه. اتمنى يكون فيديو النهارده سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضل الله يسع عمرنا. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.